السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا وصلنا بالشكل اللي انتم شايفينه دلوقتي ده كده. هنبدأ ان احنا نغلق الماسورة. تمام. تاني حاجة دلوقتي الماسورة اللي هو الحيطة ما حصلش فيها كسر، ما حصلش فيها اي حاجة. هتسرب مية ازاي؟ مش هتسرب مية كده. البيت كله الماسورة بتاعتها اللي 2 بوصة ولا 4 بوصة او 6 بوصة ماشية في الارض، فما حصلش فيها كسر. ازاي هتسرب مية؟ بس عشان في ناس بتقول الماسورة لو حصل فيها تعديل او اي حكاية من نفس الكلام ده اهو. بس احنا عشان المنظر قفلناها اصلا. مش هينفع ان انت عامل الحمام كله سيراميك وتسيب هي الماسورة بالشكل ده. في ناس كتير بتعلق بتقول ان الشغل كده غلط، ومش كده غلط. غلط ازاي يعني؟ مش فاهم انا والله. امال ايه الصح بقى لما ده غلط؟ ايه الصح؟ اي بيت ماسور كله تحت الارض هي هتتكسر ازاي؟ لو هي هتتكسر دلوقتي انا شغال فيها، غير كده مش هتتكسر ولا يحصل لها اي حاجه. ومواسير السلك كلها ده ماشيه تحت الشغل تحت السيراميك. يعني هو الشغل ده هيتعبنا انا في البنيه وتركيب السيراميك. لو انا هسيب الماسوره اسهل لي، لكن الواحد عايز يعمل شغل كده ايه كويس، مش عايز يعك في الشغل. وبكده بعد ما الشغل اتقفل بتاع الماسورة، وقولوا رأيكم ايه في التعليقات، عشان عليات التعليقات كلها سلبية، والواحد ما يحبش ايه يشتغل شغل اي كلام كده. بعد ايه ما الشغل اتشطب حوالين الماسورة كده، ولا كأني ماسورة راق ولا اي حاجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.